خانت ولا شكت وتحجج عليها واغلط بحقها وتجي تراضيني، وين الوفا غير انا راضيها؟ والله ما استحي من كنت ابكيها، والله دمعها الطفر مثل العطر من ترش طخني ورجع لي. واخش ثقلها مشت وقالت لي روح ابتعد ومن يصفى بالك تجي، وقلت لها ايه وصفى وما راجع عليها. ومرتين خاين ترى، من بكت ما دمعت، ومن مشت عني وجزت ما شلبت بيها، ومن عرفت استهضمت وبطول حسها بكت. شاعر وخانش بغت نزعت تراكيها ويحرم علي العشق، قالت لي واندارت وتمنيت مو بس انا حتى امي ما صارت، وظل بقلبها حكي واستحت ما سولفت، فركت ايديها ومشت. حسيت احتارت وقلت لها كل شي انتهى وكل من يروح بحضن. افترت علي بغضب معيوفه بس غارت، ومن هي انا وتاكدت كل البشر ما وفى، ومن عندي واحكيها واغلط بحقها وتجي تراضيني، وين الوفا غير انا راضيها؟